قال صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين، وجمع عليه الصلاة والسلام بين أصبعيه السبابة والوسطى. وقال صلوات الله وسلامه عليه كما في المسند بسند صحيح: خير بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه، وشر بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يساء إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ الحمد لله. شلونكم اليوم؟ الحمد لله. جاهزين إن شاء الله للدرس؟ نعم. الله يحفظكم ويبارك فيكم يا رب. بيان الدرس الماضي شو أخذنا؟ سورة الفاتحة. أحسنتي. إذا أخذنا سورة الفاتحة، وإلا شو الاسم الثاني لسورة الفاتحة؟ الحمد. الحمد. أحسنت يا حسام. نبوي. شو يعني حديث؟ يعني كلام قاله النبي صلى الله عليه وسلم، هو كلام النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث هو كلام النبي، صلوا عليه. الحديث اليوم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مين بعيد؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أحسنتم. حسام. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. سوية تقول وراي: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم عم يعرفنا مين هو المسلم الحقيقي. تمام. مين هو المسلم الحقيقي؟ المسلم الحقيقي هو الذي يسلم المسلمون من أذاه، سواء كان بلسانه أو بيده. يعني ما بيضرب حدا المسلم الحقيقي، وما بيشتم حدا، وما بيلعن حدا، وما بيكذب على حدا، وما بيفتري على حدا. هذا هو المسلم. المسلم مو بس صلاة وصيام، لا. المسلم صاحب أخلاق. من أخلاقه أنه لا يؤذي حدا، لا يؤذي أحد، لا يؤذي جاره، لا يؤذي أخوه، لا يؤذي أخته، لا يؤذي معلمه، لا يؤذي